تلاحظ ان افلام ديزني خلاص ما يوم حلوه على السي جي، صارت مش ولا بد. فعلا لاحظت انه خلاص طاح مستواه. مو بس هذا، حتى الالعاب الحين نادر ما تشوف العاب، حتى الالعاب ديزني ايام قبل في عصر 16 بت كانت ممتازه. صح، بالذات النسخ القديمه كانت صراحه شيء ممتاز. انا الصراحه اذكر علاء كانت جدا ممتازه. انا الصراحه كانت عجبتني نسخه السيجا وايد. نسخه السيجا؟ ايه نسخه السيجا. شو نسخه السيجا؟ نسخه السوبر احسن؟ لا نسخه السيجا. انا اقول لك السوبر. يا اخي انا اقول لك نسخه السيجا. تدري كيف؟ خلينا نسوي مقارنه ونبدا الحين. يلا اوكي فوقه. يلا. بالنسبة لعلاء الدين فهي شخصية غنية عن تعريف، وما احتاج نذكر القصة بالتفصيل، بس كل اللي بغينا نقول له انه حصل على 3 أفلام سينمائية ومسلسل تلفزيوني. طبعا كالعادة لما منتج يوصل شهرة عالمية لازم نشوف منتجات للتسلية نفس الدماء والالعاب، وهني بنركز على الالعاب اللي نزلوا على جهازين عملاقين على وقتهم. علاء الدين على سيجا جينيسيس او ميجا درايف، والسوبر نينتندو، والاثنين يختلفون اختلاف تام ما عدا الشخصيات والبيئة. نسخة السوبر نينتندو نزلت في سنة 1993 بعد نسخة السيجا جينيسيس ببضعة أسابيع، ونزلت هالنسخة على جهاز الجيم بوي ادفانس مع اضافات في سنة 2004. هالنسخة من تطوير شركة عريقة وهي كابكوم. المثير للاهتمام ان هاللعبة من تطوير شينجي ميكامي نفسه. اللي ما يعرف شينجي ميكامي فهو الشخص اللي اشتغل على سلسلة ريزيدنت ايفل الكلاسيكية وداينو كرايسيس والكثير من السلاسل الشهيرة. هذا بيخلي نسخة السوبر نينتندو أفضل بالراحة. لحظة، عشان هو اللي صمم اللعبة ما يعني انها راح تكون الأفضل ككون اشتغل على ألعاب الرعب. عموما نسخة السيجا جينيسيس نزلت هي الأخرى في سنة 1993، ونفس ما ذكرنا هي نزلت قبل نسخة السوبر نينتندو ببضعة أسابيع. هاللعبة من نشر سيجا ومن تطوير شركة فيرجن بالتعاون مع ديزني نفسها. ديزني ساهمت في الرسوم التحريكية الخاصة باللعبة وصايرة قريبة من الفيلم، فالمفروض تكون النسخة الأحسن، صح؟ خلنا نشوف. راوند 1 فايت. نسخة السوبر نينتندو فيها برزنتيشن حلو، يراونك المقاطع بشكل ممتاز وبشكل قريب من الفيلم مع موسيقى راكبة على الأجواء، بالتالي هي النسخة الأفضل في البرزنتيشن. لحظة، انت صدقت عمرك؟ حتى نسخة السيجا جينيسيس فيها مقاطع وبشكل ممتاز ومخيف وغامض، حتى الصور اللي تطلع تحسهم لوحات فنية، واشوف انه الافضل من هالناحية. يا ريال تقص على منو انت؟ نسخة السيجا جينيسيس بس كلام نصي وما تفهم كل تفاصيل. في نسخة السوبر نينتندو على الأقل تعرف شو قاعد يصير مع الصور وتعرف تفاصيل الحدث. شوفوا مثلا المشهد في كهف العجائب، فبسك خلط على الناس. ونسخة السوبر نينتندو هي المتفوقة على الجينيسيس. 9-2 win. Round 2 fight. ما يحتاج نقاش، الجرافيكس في نسخة السيجا جينيسيس ممتاز وتقول جديد. شو تتمسخر؟ اوكي لا تزعل، قلتها من صيغة المبالغة. المهم الرسوم التحريكية بهالنسخة قريبة جدا من الفيلم، نظرا ان ديزني اشتغلت على الرسوم التحريكية بهالنسخة، وهي حتى تعتبر من افضل الالعاب على الجينيسيس من ناحية الجرافيكس.
والحركة. صبر خلي اقول مداخلتي الاول. اوكي، اعترف ان نسخة السيجا جينيسيس فيها رسوم تحريكية حلوة، حتى نسخة السوبر نينتندو نفس الشيء زين. وغير هذا دقق على البيئات والمراحل. شوف عدل، المراحل في نسخة السوبر نينتندو متفاعلة وياك وبخلفيات جدا جميلة وبتفاصيل حلوة، عكس نسخة السيجا جينيسيس اللي بس خلفيات ثابتة وبيئة ميتة. انزين لحظة، أنا بسأل سؤال. أنت يوم تلعب اللعبة شو بيكون تركيزك أكثر شيء؟ على الشخصيات والأعداء ولا على الخلفية؟ هذه تراها لعبة، أنت مو بجالس في متحف أو أنك مشغل 4K عشان تذكر الخلفيات بس وتدقق حتى على قطرة العرق. ركز بس على حركة علاء الدين والأعداء والتفاصيل جبارة. شوف شكل علاء الدين في نسخة السوبر نايتندو، وقفته تقول شحات يتريح حد يتصدق عليه. اوكي، نسخة السوبر نايتندو مش بهالسوء بالجرافيكس، وبشكل عام الجرافيكس فيها حلو، بس مقارنة بالسيجا جينيسيس نسخة الجينيسيس الأفضل وما في مجال للنقاش. Sega win. Round 3, fight! الموسيقى والأصوات السوبر نينتندو خلابين. كيف خلابة بعد؟ اسمع بس، الحان باللعبة راكبة على أجواء الحماسية، وحتى في الحان مقتبسة من الأغاني بالفيلم، وهم أغنيتين: A Whole New World و Friend Like Me. حتى الحالة الجديدة الخاصة باللعبة حلوة. وهذا يخلي الساوند تراك في نسخة السوبر نينتندو أفضل. غير هذا حتى المؤثرات الصوتية في اللعبة حلوة وجيدة. انت تتمسخر؟ اغنيتين بس؟ انت تقول نسخة السوبر نايتندو فيها بس اغنيتين مقتبسات بالفيلم؟ ابشرك ان نسخة السيجا جينيسيس فيها كل الاغاني اللي طلعت بالفيلم، وانت تقول اغنيتين؟ اسمعوا بس. وزيدكم من الشعر بيت، حتى الألحان اللي بس موجودة باللعبة ومو موجودة بالفيلم ممتازة جدا وتعبر عن أجواها. بالنسبة للمؤثرات الصوتية
في السيجا جينيسيس بعد جيدة، وصوت الضرب بالسيف يخليك تحس انك تضرب من الخاطر. وحلو الصوت يوم تصد السكاكين مالت الاعداء. اسمعوا المؤثرات الصوتية في نسخة السوبر نينتندو. تقول واحد ماكل بان ويتفل، ويوم تنط على الاعداء تقول واحد يزاوع. المهم في المؤثرات الصوتية والموسيقى نسخة الجينيسيس تتفوق بدون نقاش. Sega win. Final round. Fight. نسخة السوبر نينتندو ممتازة باللعب، وبقول لكم ليش. في نسخة السوبر نينتندو مهمتك انك تتقدم طبعا، وتقدر تهزم الاعداء بانك تنط عليهم، وتقدر تتعلق وتتأرجح وترفس الاعداء. تقدر بعد تستخدم الباراشوت، هذه ميزة حلوة وفريدة. تقدر بعد تحصل عناصر مثل اللي تزود الطاقة، والعناصر اللي تزود سكورك. تقدر بعد تستخدم التفاح في تدويخ الاعداء عشان تنط عليهم وتهزمهم. جيم بلاي بسيط وحلو، شيء متوقع من المطور الاسطوري شينجي ميكامي. شينجي ميكامي ذليتنا على شينجي ميكامي. حتى نسخة الجينيسيس الجيم بلاي فيها جدا ممتاز، واكثر بساطة من نسخة السوبر نينتندو. تقدر تنط وتضرب بالسيف وتستخدم حتى التفاح. الليفل ديزاين ممتاز وبسيط، والجيم بلاي حتى سريع، وفي حركات حلوة فريدة. مثلا انت تقدر تصد السكاكين اللي يفلعونها الاعداء وتخليها تطيح على راسهم وتشتلهم، وهذه بروحها احلى من حركة الرفسة مالتك. قال لي رفسة قال ونط على الاعداء. هذا سوبر ماريو صار مو بعلاء الدين. شو المشكلة الحين؟ وايد العب هالنظام. بس علاء الدين ما سواه في الفيلم. السيف الصراحة معطي هيبة حق علاء الدين. حتى عبو القرد عنده سيف بالبونس ستيج اللي لازم تتم صامت فيه، وما تنضرب ضربة واحدة عشان تحصل مكافآت. هذا اللعب ريايل، مو بنسخة السوبر نينتندو محطين لك الجني تقول قاعد تلعب لعبة قمار. لحظة أعطاني الفيلم ترى علاء الدين ما استخدم السيف إلا في مواجهته ضد جفار. اوكي صح كلامك، لكن هالشي خلى الجيم بلاي ممتع هني. انت نسيت شيء مهم. شوف بار الطاقة عندي. بار الطاقة في نسخة السوبر نينتندو واضح ومحطين قلوب، وتعرف كم باقي لك عشان تموت. مو بنسخة السيجا جينيسيس محطين مصباح مع دخان تقول موتر مكربن. من صدقك انت المصباح السحري والدخان يعبر عن اجواء اللعبة صح؟ في نقطة نسيتها وتجاهلتها بشكل كامل. قتال الرؤساء. شوفوا قتال الرؤساء في نسخة السوبر نينتندو في يوم تحدي، وتحس انك تواجه رؤساء صح. اما نسخة الجينيسيس فالرؤساء فيهم سهلين بشكل تافه وعبيط، وتقدر تهزم اغلبهم بتفاح بدون ما تستخدم السيف. حتى الرئيس الاخير جعفر سهل جدا، كل اللي لازم تسويه انك تنط فوق النيران وتفلعه بالتفاح، وحتى حجمه بهيئة الثعبان مو بضخم. شوفوا نسخة السوبر نينتندو كيف هو الصعب يوم تواجهه بالتحول الأول، ويوم تواجهه على هيئة ثعبان هو ضخم ومرعب وعنده هيبة نفس الفيلم. مو بهذا. اوكي انا اتفق وياك في مسألة الرؤساء، ولكن الرؤساء في النهاية ما يمثلون الا نسبة قليلة باللعبة، وانت تراك ما تضارب الرؤساء بس بهاللعبة. في طبعا المراحل اللي راح تمضي فيها معظم وقتك، والرؤساء في النهاية مو بلهالدرجة من السوء في نسخة الجينيسيس. لا تنسى بعد ان التحكم في نسخة السوبر نينتندو مش ثابت، وعادي تموت وايد بسبة التحكم اللي وايد يزحلق. التحكم في نسخة الجينيسيس ثابت ودقيق، وانت تقدر تنط بشكل مستقيم وبشكل مندفع، والسيف معطي طعم خاص حق الجيم بلاي. آسف بس نسخة الجينيسيس هي الأفضل.
هالمقارنة نشوف ان نسخة السيجا الجينيسيس هي الافضل. قاعد يتجسس تعال تعال شو فيك؟ هذا زعل. المهم عشان اكون صريح ومحايد، ترى اللعبتين ممتازين والاثنين يستاهلون الشراء. صح ان نسخة السيجا جينيسيس افضل من نسخة السوبر نينتندو، لكن نسخة السوبر نينتندو تراها فعلا ممتازة كلعبة بلاتفورم بدون ما نقارنها مع السيجا جينيسيس. صح ان فيها عيوب لكن مش عيوب كارثية، وكافينها من المصمم القدير شينجي ميكامي. انا اشوف ان النسختين يستاهلون الشراء. هذا كل شيء بخصوص مقارنة اليوم، والحين انا رايح اراضي هالدلوع، وان شاء الله نشوفكم على خير. يعطيكم العافيه يا متابعه. للتوضيح، اللقطه هذه خارج السكريبت، يعني ما في تمثيل، احنا مو قاعد نمثل، بس بغينا نوضح ان بغينا نخلي المقارنه تنافسيه ودراميه اكثر. يعني بدال ما يكون شخص واحد يتكلم ويقارن بين نسختين، يعني كل واحد يمسك دوره اكيد وتكون دراميه وحماسيه. ورجاء لا احد ياخذ هالمقارنه بجديه، يعني في النهايه كل سكريبتد وكله متفق عليه. نحن ما نصور الا لما نكون متفقين على راي واحد وان النسخه الفلانيه تكون الافضل. اكيد. يعطيكم الف عافيه ونشوفكم ان شاء الله على خير.